Hello, j'espère que tout le monde va bien. Alors on se retrouve pour un nouveau vlog qui m'a le titre. C'est le vlog de l'anniversaire d'Ali. D'abord en fait, on est samedi. On a l'anniversaire d'Ali كان mercredi d'avant, اللي هو mercredi 25 novembre. مي انا كنت كنتسنى ما كوزين واختي يطلعوا عندي لطنجة بوغ فيتي لانيفرسير ديالي. بغيت نديرو زعما نجلو حتى samedi. Mais en fin de compte ما كتبش pour des raisons ديالهم ما قدروش يطلعوا. Et donc j'ai maintenu l'anniversaire pour samedi parce que déjà c'était trop tard. انا عرفت تاخر حدا انهم ما يقدروش يجيو. Et samedi كتكون فيه كيكون امبيونسي، فهمتي، كيكون امبيونسي بارابور لوسط لا سيمين. اون بليس دو سا وسط لا سيمين كنكونوا كنقراو، واخا قرايه اون لين، مي الا مشينا تعطلنا ولا شي حاجه لو لوندومان ما نقدروش ندخلوا لو كور ديالنا وداكشي وغنكون فينا النعاس وهذا. دونك فوالا كتشوفوني شويه مقاده اليوم على ود ديجا كنت خارجه. على باز كنت باغا نبدا لكم لو فلوغ في الصباح، ولكن باسكو اصلا الانيفرسير سوا ديزون لا جورني دانيفرسير بدات من الصباح. خرجنا تغدينا انصامبل كاملين انا وصحابي في سوشي بوكس. ابري كان عندي شي حوايج ما نديرهم، كنت باغا نديكم معايا، ولكن بقوه ما كنت مزروبه. انا اون فوا كنكون مزروبه كنديرونجا صافي، ما كنبقى باغا لا نصور لا ندير حتى شي حاجه. دونك صافي قلت عرفتي شنو غديري، نور خليتها العشيه. ملي تكوني كتبداي لا بريباراسيون ديالك ديك الساعه فلوغي. قلت لكم دابا انا جالسه، صحابي كيوجدوا راسهم، صحاباتي كيوجدوا راسهم على ود خاصهم يمشيو باش يوجدوا البلاصه اللي غنكونوا فيها. اي لا ريزيرفاسيون دايرينها نورمالمون ا 19h، مي اون فات كان خاصهم يمشيو قبل مني. علاش؟ باش يحطوا لي بالون، باش يقادوا داكشي وهذا. باسكو ديجا انا نهار الاربع داروا لي سوربريز وعقت بهم بكاع داكشي اللي داروا، ما خليت حتى شي حاجه اللي ما عقتش بها. لو فات ديال اننا غيجيبوا الكاطو كنت ديجا كنقول راه يمكن غادي يديروها. لو فات ديال ان لي بالون صاحبتي غلطات وهضرات في الجروب اللي انا فيه. مهم اي حاجه بغاو يديروها ليا تفرشات، عرفت كاع كلشي. وليت كنقول لهم ملي كيعيطوا بعضياتهم كنبقى نقول لهم ونقصوا التليفون باش الا كانت شي حاجه باقا الفوليوم زعما ديال التليفون، باش الا كانت شي حاجه باقا مخبيه عليا ما نعيقش بها. مي انا راه عايقه بكلشي وعارفه كلشي، ما خليتهم حتى حاجه يديروها على خاطرهم. دونك فوالا، مي صافي بليزير لا فيغيتي. جو فو ريميرسي اي جو فو زيم كاملين واحد بواحد. راكم عارفين راسكم مزيان شكون نتوما اللي كنهضر عليكم. اي فوالا دونك قلت لكم هما غادي يسبقوني باش ابان يوجدوا داكشي، عاد انا نلحق عليهم باش او موان تكون شي حاجه بقات سوربريز في هاد لانيفرسير. اي سي تو غنبارطاجي معكم الاجواء، غنبارطاجي معكم فين غادي نمشي، وغادي نبارطاجي معكم كيفاش غنوجد راسي، شنو غنلبس، كدا المهم راكم عارفين. اي سي تو يخليكم افيك لاس. دابا جو مو سوي ديماكيي، شعري الا شفتوه شي شويه ولا فيه الفوليوم بارابور القبيله باسكو عاودت بوكليتو، باسكو ملي خرجت قبيله بحال الا نزل. انا شعري واحد جوج كيبقى ينزل، واخا نبوكليه من هنا غدوز واحد الساعه ميم با غادي ينزل. اول حاجه غنديرها هي هاد لي بون ديال الكريست، غندير وحده لو طون لي نوجد راسي. هادو لا فيريتي سمعت عليهم بلي كلشي كيهضر عليهم مزوين، اي دوكو حتى انا مشيت شريتهم. هادي سي لا بواط ديال 20، كاينين 10 الفوق و10 لتحت. قلت لكم بلي سمعت بلي كلشي كيهضر عليهم مزوين، دوكو حتى انا مشيت شريتهم. غير هو لو بروبليم سي كو اللي لاحظت انا في سناني، جو سي با واش هادشي كلشي وقع ليه بحال سنتي اون فوا غادي ناخذ الماء بارد، ولا اون فوا غادي نشرب، ولا غناكل ان تروك فيه النعناع، ولا مهم شوينغا ولا لا طارت. قلت لكم اون فوا غادي ناخذ بعدا نص قاعه نكمل لكم هكا. اي كتجي وحده اخرى طويله هي اللي كتجي الفوق، كديرها من بلاصتها، اي كديرها على سنانك، اي تو دوا لا لاسي بوندون 30 مينوت. اي ابري ملي تسالي ديك الساعه كتسالي تو بروس لي دون دونك فوالا. قلت لكم كوم كوا انا لاحظت بلي هي كتبيض، وي كتبيض السنان، مي الا مشيت تاخدي شي تريدون ولا شي حاجه ديال النعناع
بحال سناني كيبقاو يضروني. دونك ما عرفتش واش سي بارابور ا مي ما درت حتى شي حاجه اخرى اللي غادي تضر لي سناني. دوبي توجور انا سناني ما عمرني زعما ما كان عندي مشكل معاهم ولا شي حاجه اللي غيضروني. دونك جو سي با واش كلشي ولا لا. الا كان شي واحد ديجا جربها يخلي لي ان كومونتير واش غير بوحدي. نبداو على بركه الله. الحقيقه صا نو جين با. انا دي فوا كنكون مزروبه خصني نخرج خاصني نديرها كنديرها وكنخرج بها كدوز 30 مينوت كنحيدها حتى كندخل للدار عاد ما بغيت كيض. دونك ابخي غادي ندوز الحجباني كوم دابيتود. كنصايب حجباني كيف ما وريتكم بهاد لاباليت ديال مودرن رينيسانس. كناخذ هاد المارون هذا ولا لا فراسكم هاد النهار. يا ربي السلامه غير يا ربي تحفظ وصافي. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. A step back to see the truth around you. From a distance you can tell. You and me were meant to be in the great outdoors, forever free. You and me, meant to be in the great outdoors, forever free. Like a bird on a tree. ايوا صافي حنا وجدنا. كضحكي فراسك عمري ما كنفلوغي قدام شي واحد حيت كنعرف بلي غتجي بيزار. شباب حنا وجدنا وحنا هابطين. غنوريكم الصديقه ديالي. هاي اجي وصال. ايوا ياسين كيتسنى هنا لتحت عندك. من وصلوا لتما ونعاودو ناخدو. ولكن غنوريكم بعدا شنو لبسنا. اتوندي انت واش ما فيكش البرد. لبست من غاب دي طالون وصافي. وهاد المونطو شفرتو العزيزه ميم با ديالي. ايوا تقدينا وكلشي ونسينا لي بافيت. غنعاود نطلع ضروني لي طالون من دابا. غنعاود نطلع نجيب لي بافيت ديك الساعه نعاود نهبط. زينهم قتلوني لي طالون. مازال بدا نختار الجميع تحرقوا قبل ما وصلت. مازال يلاه طلعت ونزلت. دابا نقدروا نمشيو. Fais-moi la bise comme un aristocrate. Aristocrate. Fais-moi la bise comme un aristocrate. Je veux du Menders, que du Menders, que du Menders, que du Menders. Juste enfoiré, tu me reconnais, je les connais, ils me connaissent les Gaulois.
اي ما خدامينش لو جو سي با شنو غنديرو، حنا باقيين كنقلبو على لي باغ في ديك الساعه. On verra, mais espérons أنا نلقاو دي بلاص باسكو سي با بوسيبل ندوزو انيفرسير بلا اغاني، ما يمكنش. نوريكم دو بلو بخي شنو لبست. فوالا on va conclure. او دي طالون ويصل اللي خرجت عليا قالت لي لبسي لي طالون. انا بغيت ما كنتش باغا نلبس لي طالون، كنت باغا نجي ان بتي بو سبور، مي اون فان دو كونط قالت لي لانيفرسير ديالك زعما تقادي شي شويه الله يهديك وصافي لبست لي طالون. سي بون انا دخلت للدار جو سوي كلاكي. عييت بزاف. اون فيت لانيفرسير ما عرفتوش كيفاش داز زعما ما عرفتش نقول لكم داز زوين ولا داز خايب، مي ان توكا ما داش كيف ما انا كنت باغا يدوز. مي سا ما في بليزير انني كانوا معايا صحابي وداكشي، غير هما كانت القضيه مرونه، كان لي باف خاسرين، واخا جبنا بيسي واخا ما خدموش لي باف دوكو طلقنا غير في التلفازه. المهم في الاخر هرسنا واحد الفاز. المهم كانت روينه بزاف دوكو المهم داز كيف ما بغى يدوز مي 22 دازو. اي العقبال 100 عام ان شاء الله. دونك غادي نكلوتوري لو فلوغ هنا. جو سي كو يمكن لو فلوغ غيجي قصيور ولا شي حاجه، مي جو فولي جوست بارطاجي افيك فو هاد لي زانستون اللي دوزهم في الانيفرسير ديالي. جو سي كو كان خاصني نصور كثار، مي باقي انا عندي جي ان تري غون بروبليم افيك لي فلوغ. جو سي با انكور فلوغي مزيان، باقي جو سو با اليز وداكشي. دونك انا كندرب شويه بشويه. Je vous retrouve après une nouvelle vidéo, Inch'Allah. À la prochaine.